بعض فقهاءنا اختلفوا، اكو رأيين. الرأي الأول شي يقول الشعائر مو كل شيء يقام على الحسين شعائر، لا، ما دل عليه حديث أو عمل به أهل البيت. مثل النبي أقام مجلس على الحسين في حياته، إذن المجلس من الشعائر. الإمام الصادق بكى على الحسين، إذن البكاء من الشعائر. الإمام الرضا كان يأتي بالشعراء مثل دعبل، ومثلا السيد الحميري كذلك يلقي الشعر، إذن إقامة الشعر في مصاب الحسين من الشعائر. مو مثلا إطعام الطعام من الشعائر. أما الذي لم يرد به نص أو لم يعمل به المعصوم فليس من الشعائر. هذا رأي. الرأي الثاني يقول لا، كل ما يقام على الحسين ولكن بحدود المعقول، لطم تطبير من الشعائر بحسب التعريف، المشي على الجمر من الشعائر. طبعا كل واحد إلى دليله. احنا بعد كم يوم يجينا يوم العاشر من المحرم ورح تقب الصيحة، هذا يصيح التطبير حرام وذاك يصيح التطبير حلال ومستحب. شوي خلينا نرتقي بتفكيرنا وبتعاملنا. احنا مو نقول نحن أصحاب الدليل أينما مال نميل. هذا الشخص اللي يطبر يتبع فقيها يقول باستحباب التطبير وبجوازه، ذاك اللي ما يطبر عند فقيه يقول بأن هذا من الضرر وهو حرام، ولكل تقليده. فإحنا ليش نصارع كالديكة يسقط بعضنا البعض؟ احترم. هسه احنا مو نؤمن بشيء اسمه الديمقراطية. الديمقراطية هي حرية الرأي والاعتقاد والتعامل. ليش من يجي يوم العاشر تصير الهجمة، يطلعوا لك ذول اللي أغلب أموالهم أجلكم الله يروح يتونس بأوكرانيا وبعد ما عرف بأي دول وفي الملاهي، ويجي يوم العاشر يقول لك شنو هالتبذير، روح انطيهن الفقير أفضل ما تطبخ على الحسين. أنت ليش ما تدفع للفقير؟ جاو الفقير بس أنا مسؤول عنه. الفقير أصلا جاي يأكل بسفرة الحسين ويأكل من طعام الحسين سلام الله عليه. وفي هذا الموسم حتى اللي ما ضايق اللحم راح يشبع من اللحم ومن الطعام ومن الزاد ببركة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. تلاحظ شلون؟ فأكو ألسن في هذه الأيام تنتقد الشعائر، تنتقد كل ما يقام على الإمام الحسين، ويشتغل الإعلام الأصفر، ولو هاي الكلمة شوية اعذروني منها، وبعضنا مثل العربانة المقرزة بس الطول فكرة هو نشرها، ما يفكر أبعاد هذه القضية، شنو البعد الروحي والنفسي والتربوي والأخلاقي من قضية عاشوراء، ما يفكر. لا والله لا تطبخ على الحسين وروح أعطيها للفقراء. زين سنة 365 يوم فقط 10 أيام 40 يوم تقام على الحسين، وناس من أموالهم الخالصة، أنت بيش طالبهم؟ ومنو قال لك ذولي اللي يطبخون على الحسين ما عندهم موارد تصرف على الفقراء وعلى المحتاجين؟ ولكن سبحان الله، لا هو من المتصدقين ولا هو من الذين يقيمون العزاء، ويطلع لك لسانه 1.5 متر. تلاحظ شلون؟ فأعود، بعض الفقهاء يقول لك أنه كل شيء يقام على الحسين بحدود المعقول فهو من الشعائر، سواء كان تطين شنو يعني؟ مثل ما النبي بالرواية لما نزل جبرائيل وقال له يا محمد إن ولدك مقتول، يقول حث النبي التراب على رأسه فتشبيها لهذا الأمر. تلاحظ شلون؟ أو المشي على الجمر، تقول لك الرواية أن بنات رسول الله في يوم العاشر من المحرم كانت الأشواك تدخل في أقدامهن، وكذلك بعض النيران أخذت بعض الثياب، فالبعض يحاول يواسي، لكن بشرط أن يكون بحدود المعقول والمقبول. لا أروح أذبح نفسي، يعني واحد يقول لك والله من الشعائر مثل ما قتل الحسين أنا أقطع أوداجي، لا، هذا من غير المعقول، هذا إفراط. ولا تفريط تسوي لي دق ورقص تسمي الراب الحسيني، ناس تتمرقص ولابسه أحمر وأخضر تقول حالهم حال الشمر، ويجي يهوس والله هذا راب حسين، ويا ريت لو يلطم على الحسين، مسوي له راب ويلطم على عمر. سبحان الله، ما أعرف هالموازنة شلون. زين إذا تعبيرهم إذا لا ضلع ولا بسمار ولا إذن على من لطم؟ أنت عليه من تلطم؟ فلا إفراط ولا تفريط. لا تقتل نفسك بحجة الشعائر، ولا تتسافل إلى حد بحيث أن تجعل
من شعائر الحسين ومن اللطم على الحسين عبارة عن مهزلة مجموعة من الأشخاص ما معروف وين انتمائهم ومن أين يدعمون، يجي يتمرقص لك على هذا المنبر وفي هذا الشهر وفي غيره، ودعتك ولا صوت ولا صورة ولا كلمات ولا أي شيء ولا أي إشعار ديني في عملهم، عبارة عن مرقصة ومجموعة من الأطفال والشاذين والله بحجة الراب الحسيني. والمشكلة شو يقول لك؟ هذا الراب من الشعائر. سبحان الله. زين أقول له تقدر تقرأ القرآن بطريقة الراب؟ تقدر تقرأ الدعاء بطريقة الراب؟ لا، يقول لك ما يصير. إذن هنالك إشكال. هسه بس هي هاي غيرها وغيرها وغيرها. كم ضربة ضربوا العقيدة وكم ضربة ضربوا المذهب وزرعوا غدة سرطانية في وسط مجتمعنا، ورح يجي يوم ونتنبه لهذا الخطر. لاحظ شلون مذهب جديد داعشي وتكفيري سيكون في قلب التشيع، ولما رح ينمو الطفل والصبي الذي كان معهم ويتحول إلى كبير بعد ذلك، والله تعال دورونا على حلول. شو نسوي؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. هداهم الله، ندعو لهم بالهداية. نحن لا ندعو لا إلى قتلهم ولا إلى عبادتهم، لا، ناس يعني استخدم التضليل والتزييف ودخل إلى عقولهم والله بحجة أن فلان مرجع ويتبعونه، فإنا لله وإنا إليه راجعون.